بكم أعزائي طلبة بيرب 1 في حلقة جديدة في ساينس بالإنجلش تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. إحنا فين؟ أنا بفكركم إحنا آخر مرة وصلنا في يونت 3. النهاردة هتبقى أول حلقات الريفيجن. يلا نبدأ الريفيجن بتاعتنا. أوكي يلا بينا نبدأ الريفيجن. أوكي ريفيجن يونت 1، يبقى إحنا هنبدأ بريفيجن على يونت 1. أول حاجة أول توبيك كان عندنا في يونت 1 كان matter characteristics. طيب نفتكر أول حاجة كنا بنقول يعني إيه matter؟ كنا بنقول it is anything that has mass and volume. ما ننساش إيه هو الماتر، كان أي حاجة عندها mass or volume. طيب كنا بنقول إيه هو الماس؟ كنا بنقول الماس هو ال amount of matter in an object، قد إيه في ماتر جوه الأوبجكت بتاعتي. طيب كنا بنعمل measuring للماس using a balance، وكان اليونت بتاعتنا هي الجرام. ما ننساش دايما اليونتس بتاعتنا especially في البروبلمز. So the unit of mass كانت الجرام. طيب تاني حاجة عندي كانت الفوليوم. الفوليوم هو كان السبيس occupied، أو قد إيه مساحة الأوبجكت بتاعتي بتاخد. طيب الفوليوم كانت اليونت of measurement بتاعته هي سنتيمتر كيوب أهي، ما ننساش، أو الكيوبيك سنتيمتر. خلاص يبقى دي كانت أول حاجة. الماتر is anything that has mass وفوليوم، واحنا فاكرين إيه هو الماس وإيه هو الفوليوم، وما ننساش مين هم اليونتس بتوع الماس والفوليوم. أوكي البروبرتيز of matter، كنا بنقول إن أنا عندي two types of properties، either a physical property or a chemical property. كنا بنقول إن الفيزيكال بروبرتي يعني البروبرتيز اللي أنا بقدر أشوفها بعيني. طيب زي إيه؟ زي الكولر، التيست أند سميل، حاجات إحنا بنقدر نشوفها. طيب أهو color, taste and smell أهو. It's a property that can sometimes be used to differentiate between different materials. لما بيكون عندي different materials كنت بعرف أفرق بينهم إزاي؟ either by their color على حسب لونهم، أو according to their taste لو حاجة بنقدر ندوقها بنعرف ندistinguish between different materials using the taste، أو لو أنا عندي two materials that I can actually smell، لو أنا أقدر أشمهم I can actually differentiate between them. خلاص يبقى أول example للphysical properties اللي كانت عندنا كانت color, taste and smell. أوكي طيب more physical properties. نيجي بقى للدنسيتي والبروبلمز بتاعة الدنسيتي. الدنسيتي was one of the physical properties صح؟ طيب تعالوا نفتكر كانت بتقول ايه الدنسيتي؟ الدنسيتي كانت هي الماس of unit volume of a substance، أو in other words لو نفتكر الديفينيشن التاني it was the mass of 1 cubic centimeter، يعني ال 1 centimeter cube كان فيه ماس قد ايه؟ طيب الميجرنج يونت بتاعتها وكانت very important وهي الجرام بير سنتيمتر كيوب. وما ننساش لما كنا بنعمل كالكوليشن للدنسيتي لازم نحط اليونت بتاعتها جنبها اللي هي جرام بير سنتيمتر كيوب اهو، جرام سلاش سنتيمتر كيوب. طيب نفتكر كنا بنحسب الدنسيتي دي ازاي؟ اهو كان عندي mathematical equation واللي كانت بتقول ان الدنسيتي is mass divided أو over by the volume. فكنا بنجيب التريانجل ده عشان نسهل على نفسنا، كنا بنحط الدنسيتي تحت ونحط الماس فوق والفوليوم تحت. طيب هل كانت البروبلمز بس ان احنا we always ask you to calculate الدنسيتي؟ لا طبعا، كنت ساعات بعمل ايه؟ اسألكم طب انا عايزة calculate الفوليوم، كنا بنعمل ايه ساعتها؟ نعمل ماس over الدنسيتي، او اجي اقول لك calculate the mass. in this case هتعمل ايه؟ بص على التريانجل بتاعك هتلاقي density times or multiply الفوليوم وهكذا. فانا ممكن من التريانجل ده اسالك اسئله كتيره جدا، مش بس اسالك directly calculate الدنسيتي. اوكي طيب نبدا بقى في الكويستشنز بتاعتي. EKB questions من بنك المعرفه. طيب complete the following. We distinguish between gold and silver by their different. ناخد ثانية نفكر، جولد وسيلفر تفتكروا هنفرق بينهم ازاي؟ أكيد using their color.
الجولد هيبقى لونه الجولدن بتاع الجولد، والسيلفر هيكون لونه سيلفر. يبقى I can basically distinguish between both using color. طيب question number 2. We distinguish between the table salt and sugar by their different. عندي ملح وعندي سكر، ممكن افرق بينهم ازاي؟ اكيد ان احنا we can taste. ممكن لو حطينا على لساننا حبة من هنا وحبة من هنا you can distinguish ان ده السولت وده الشوجر اهو. يبقى I can distinguish using the taste. طيب question number 3. We distinguish between perfume and vinegar by their different. عندي perfume وعندي خل، هفرق بينهم ازاي؟ ممكن اشمهم صح using smell اهو. خلاص يبقى these were 3 physical properties of matter. ماشي يلا next more AKB questions. طيب عندي solve the problems. أول حاجة عايزاكم دايما تفتكروا واحنا بنحل أي problem دايما تعمل underlining للجيفن. يعني إيه؟ يعني الجيفنز عندك تعمل لها underlining وتكتب الرولز بتاعتك. بعد كده تبدأ تشوف هو عايز منك إيه في السؤال. طيب أول question بيقول إيه؟ What is the density of 35 gram of a substance that occupies 25 centimeter cube. طيب مين الجيفنز اللي عندي؟ عندي 35 جرام ده ماس، تاني جيفن عندي 25 سنتيمتر كيوب، واللي انا عرفت هنا من اليونت بتاعته ان ده فوليوم. طيب هو طلب منك ايه؟ طلب منك what is the density، يعني عايز الدنسيتي. طيب هكتب الرول بتاعت الدنسيتي اهو. density is mass over volume. يبقى أنا عندي هنا it's easy given الماس وgiven الفوليوم هعمل mass over the volume اللي هو 35 divided by 25 هيديني 1.4. طيب ال 1.4 ده اللي هو ايه؟ دي الدنسيتي بتاعتي. طيب قبل ما اسيب البروبلم بتاعتي اتاكد ان انا عملت ايه؟ اتاكد ان انا كتبت اليونت بتاعتي. طيب انا عايزه اكتب اليونت اوف ايه؟ اليونت اوف density اهو. اليونت اوف density زي ما احنا فاكرين هي الجرام بير سنتيمتر كيوب، فهتبقى الانسر 1.4 اليونت بتاعتي جرام بير سنتيمتر كيوب. اوكي البروبلم اللي بعدها. An amount of milk has a mass of 300 grams and a density of 0.6 gram per centimeter cube. Find its volume. المرة دي أنا عايزة أو طالبة الفوليوم. Then هنعمل إيه؟ mass divided by density. شفتوا بقى كل ما هتكتبوا الإيكويشن this will help you. فأول ما تخش في الإكزام وتشوف problem ودنسيتي تكتب الإيكويشن على طول. طيب هعمل إيه؟ أنا عايزة الفوليوم. mass divided by الدنسيتي. الماس عندي هنا بكام؟ given 300 grams. طيب والدنسيتي عندي هنا given بكام؟ 0.6. 300 over ال 0.6 هتديك 500. ايه ال 500 دي؟ it's a volume. طيب اعرف منين ان ده فوليوم؟ لازم تكتب لي جنبه اليونت سنتيمتر كيوب. خلاص؟ طيب ودي كانت بروبلم تاني. The last problem في ال density. If the density of a piece of iron is 7.8 gram per centimeter cube. على فكرة أنا ممكن أجي في امتحان تاني أو في سؤال تاني مش لازم أقولك إن دي الدنسيتي بتاعت الأيرون، أنا ممكن بس أديك النمبر اللي هو ال 7.8 جنبه اليونت. طيب أنت هتعرف منين؟ هتعرف من اليونت. أول ما تشوف جرام بير سنتيمتر كيوب من غير ما أنا بقى قايله لك أنت خلاص عارف إن هي دي الدنسيتي. طيب الفوليوم هنا بكام؟ ب 9 سنتيمتر كيوب. طيب الكويستشن طالب منك إيه؟ طالب منك ماس. يبقى density times volume. الاتنين اللي تحت هنعملهم multiplying each other. So اهو mass هتبقى equals density times الفوليوم. 7.8 اللي هي الدنسيتي times ال 9 اللي هي الفوليوم هتديني 70.2. وعشان ده ماس ما ننساش اليونت اوف ماس وهي الجرامز. خلاص؟ يبقى ما ننساش الرولز بتاعتنا.
نحفظها كويس، نعرف كويس جدا اليونتس بتاعت كل value. اوكي؟ طيب more EKB questions. طيب سؤال تاني بقى give reasons for the following. طيب أول حاجة give reason why water is not used to put off petrol fires. تعالوا نفتكر كده من الحلقات اللي في الأول خالص، فاكرين لما كنت بقول لكم إن إحنا we don't use الواتر إن إحنا put off petrol fires. why؟ ليه؟ كنا بنقول إنه الدنسيتي بتاعة البترول بتبقى less than الدنسيتي of water. طيب النتيجة البترول floats، البترول عشان الدنسيتي بتاعته أخف من الدنسيتي of the water هيفلوت، هيطفو على المية، وبكده أنا ما عملتش حاجة، أنا I didn't put off the fire. يبقى لو قال لك give reason ليه water is not used to put off petrol fires, this is because البترول oil عنده density أقل من ال density of water, so it floats on the surface. Okay, more give reason. A piece of wood floats، قلنا floats يعني تطفو on a water surface while a piece of lead sinks in. ليه ال piece of wood بتطفو على المية لكن لو عندي piece of lead هتسink in، هتنزل تحت في المية؟ ليه؟ عشان ال piece of wood عندها density أقل من المية لكن الليد عندها density أكتر من المية so it will sink down in the water. أهو نقرأ الأنسر. because density of wood is less than، لازم أقارنها بين ال density of water. So it's less than the density of water while density of lead is more than the density of water. خلاص؟ Okay. طيب more give reasons. Balloons filled with hydrogen or helium rises up in the air during festivals. ليه في الاحتفالات والسيلبريشنز بنلاقي البالونز اللي بتبقى مليانة بهيليوم أو هيدروجين ليه بتبقى floating up in the sky؟ ليه بتطلع فوق خالص above the air؟ ليه؟ تفتكروا ليه؟ زي ما قلنا because the density of helium وهيدروجين is less than the density of air. الدنسيتي بتاعة الهيليوم والهيدروجين بتكون أقل من الدنسيتي بتاعة الاير. That's why they float above in the air. اوكي طيب نفتكر مع بعض بقى ال changes in state. طيب السلايد دي بصوا مهمة وعاملة لنا summary لحاجات كتير in just one slide. طيب تعالوا نفتكر أول حاجة كانوا مين ال 3 states of matter؟ كنا بنقول إن الماتر بتاعنا it exists in 3 states of matter. مين هم ال 3 states of matter دول؟ هم السوليد والليكويد والجاز، دول كانوا ال 3 states of matter. وكنا بنقول إن في changes between ال states بتحصل، صح؟ طيب كنا بنقول إن التشينج من solid لليكويد يعني إن السوليد بتاعي يتحول لليكويد، ده كنا بنقول عليه melting. يبقى اهو لما يكون عندي solid particles بتتحول لliquid particles كنا بنسمي ده melting. و this was done by heating، يعني لازم أسخن، لازم أعمل heating عشان يحصل melting. طيب ولما كان عندي liquid particles that change to gas particles ده كنا بنسميه vaporization أو الكلمة التانية كانت evaporation. خلاص؟ وده كان برضو بيحصل by heating، عشان كده الأروز بتاعتي هنا we're using a red color to demonstrate it. طيب كان عندي برضو إن الجاز بتاعي يرجع تاني to the liquid state كنا بنسمي ده condensation، و condensation happens using cooling. طيب وكان عندي ممكن يبقى liquid particles لو أنا سقعتها وعملت لها freezing كانت ترجع تاني solid. يبقى ما ننساش melting, vaporization, freezing and condensation. The names of the process is really important. وأبقى عارف مين اللي فيهم بيحصل through heating ومين بيحصل through cooling. خلاص؟ دي كانت ال changes in state. طيب questions. Define the following. melting point كانت ايه هي ال definition بتاعت ال melting point؟ لو ناخد ثانية ونفتكر مع بعض
فاكرين لما قلت لكم ان دي كانت درجة الحرارة، التمبريتشر at which الماتر بتاعك ده بيبدأ يتغير من solid state to liquid state. هي دي التمبريتشر اللي احنا بنسميها الميلتنج بوينت. ولو نفتكر كان علينا مين الميلتنج بوينت بتاعة الواتر او الايس، يعني ان الايس كان بيقدر يملت starting at the temperature 0 degrees، وهي دي كانت الميلتنج بوينت of ice. طيب more questions. Define the following boiling point. مين كانت البويلينج بوينت؟ دي كانت التمبريتشر، درجة الحرارة at which a matter begins to change from، هنا بقى الكي وورد، من liquid state to gas state. من liquid to gas، هنا كانت التمبريتشر دي بنسميها boiling point. وكان علينا نحفظ ونعرف البويلينج بوينت بتاعة الواتر is 100 degrees. الواتر بتبدأ يحصل لها boiling at 100 degrees. خلاص؟ دول الرقمين اللي احنا كنا مفروض نعرفهم. melting point at 0 دي الميلتنج بوينت of ice، والبويلينج بوينت of water اللي هي 100. اوكي. طيب hardness نفتكر مع بعض. كنا بنقسم السوليدز بتاعتنا لثلاث حاجات according to their hardness. أول حاجة عندي كان بيبقى عندي حاجات very soft. They are soft in the touch. زي مين؟ زي a piece of rubber. لو أنت عندك حتة رابر، الرابر دي it's very soft. طيب كان عندي another group اللي بيحصل لهم softening، يعني بيبقوا soft when I heat them. become soft by heating. زي مين؟ زي الميتلز. metals زي إيه؟ silver, gold, copper, aluminum. كل دول أول ما كنت بسخنهم كان بيحصل لهم softening. طيب تالت حاجة عندي اللي هم they cannot be softened by heating. يعني انت أول ما تسخنهم هتعمل لهم heat، هم مش هيحصل لهم melting ومش هيحصل لهم softening، بالعكس دول هيتحرقوا، هيحصل لهم burning. so كان مين الإكزامبل اللي عندي؟ كان عندي الكول اللي هو الفحم أو السلفر. خلاص؟ دول كانوا الثري جروبس بتاعتي. يبقى الهاردنس كان عندي حاجات soft or become soft by heating زي الميتالز كده، أو cannot be softened by heating زي مين؟ زي الكول اللي هو الفحم أو السلفر. more AKB questions أهو. who does not melt by heating? choose the right answer. إيه الأنسرز اللي عندي؟ coal, aluminum, silver, gold. طيب لو فكرنا آخر ثلاثة الألومنيوم والسيلفر والجولد، الثلاثة دول they can soften by heating. لو عملت لهم heating هيحصل لهم softening. لكن الوحيد اللي مش هيحصل له melting هو الكول. بالعكس ده هيتحرق، هيحصل له burning. once you heat the coal it burns. أول ما تجيب فحم وتبدأ تسخنه بيتحرق it burns. خلاص؟ أوكي. طيب more questions. EKB questions. طيب نفتكر بقى البارت ده مع بعض. طيب بيقول لك ايه؟ in the following two figures عندك اتنين figures، figure A و figure B. in which figure does the lamp illuminate؟ illuminate يعني انهي واحد فيهم اللمبة بتاعتي او اللامب بتاعتي هتنور فيه and why؟ طيب اول حاجة عايزة ابص كده ايه الفرق بين التو figures دي. اول فكرة عندي في alkaline solution، يعني الكونتينر بتاعي جواه alkaline solution. بصوا اهو. بس on the other hand in figure B الناحية التانية عندي sugar solution. دي بقى حتة الكوندكشن. فاكرين لما كنا بنقول على الكوندكشن of electricity عندي good conductor و bad conductor؟ الجود كوندكتور كان بيخلي الالكتريسيتي allows it to pass through الالكتريك كارنت، الالكتريسيتي كانت بتعدي فيه. however الانسوليتر دي كانت حاجات it does not allow the electricity to pass through، حاجات مش بتallow الالكتريسيتي بتاعتي to flow through it. طيب كنا متفقين مع بعض ان السولوشنز زي الالكالاين او عندي الاسيدك برضو these were solutions that allow electricity to pass through. however قلنا لو في solution فيه sugar فيه سكر، لا ده it's a bad conductor, it's a poor conductor. يبقى هنا انهي واحد هو اللي هيخلي اللمبة بتاعتي تنور؟
أكيد هيكون figure A. Why؟ عشان it has an alkaline solution which is a good conductor of electricity. يبقى أنا لو شفت هنا alkaline أو شفت acidic أو شفت salt solution، دي كانت 3 examples للsolutions اللي بتخلي الالكتريسيتي to pass through them عشان they are good conductors. لكن الشوجر solution أول ما تلاقي solution فيه sugar، لأ they are poor conductors of electricity، مش هيخلوا الالكتريسيتي to pass through them، وبكده هنا اللايت بولب بتاعتي مش هتنور. خلاص؟ اوكي. طيب more questions. هنا الهاندلز of cooking pans are made of. اخد بالي هنا مش بيسألك على الكوكينج بان نفسها، لأ بيسألك على الهاندل، الإيد بتاعتها. طبعا احنا عايزين الهاندل تكون بور كوندكتور، مش عايزين الهيت يوصل لنا ونتحرق. So it is made of either wood أو plastic، يا تبقى معمولة من wood يا تبقى معمولة من plastic. Okay, more questions. The property of electrical conductivity is a distinguishing factor between. يعني electrical conductivity دي ممكن تفرق لي between مين ومين؟ تعالوا نبص كده على الانسرز. ايرون وكوبر؟ لا، الاتنين اصلا metals. ايرون وwood؟ wood and plastic؟ لا، الاتنين هنا they are poor conductors. So basically the right answer is iron and wood. الايرون is a good conductor، الwood is a bad conductor. وبكده ال property of electrical conductivity هتعرف تفرق لي بينهم. Okay, more questions. طيب بيقول لك choose the odd one out، يعني هتشوف words الكلمة الodd المختلفة هنشيلها أو هنchoose it. طيب عندي 4 words: iron، copper، rubber، aluminum. خدوا كده ثانية فكروا، تفتكروا مين الأود، مين المختلفة اللي فيهم؟ أكيد الرابر بالظبط. طيب ليه اخترنا الرابر؟ بصوا كده الايرون والكوبر والالومنيوم التلاتة they are basically metals، والتلاتة they conduct electricity and they conduct heat. However الرابر الوحيد اللي is a bad conductor of heat or electricity. Okay, طيب more words. عندي acidic solution، alkaline solution، sugary solution، salt solution. لو فكرنا مين الوحيدة اللي في الأربعة هي الأود، هي المختلفة؟ ها احنا لسه قايلينها من شوية، حاولوا كده تفكروا. أكيد الشوجري solution. تفتكروا ليه؟ عشان احنا اتفقنا وقلنا إن الأسيدك والألكالاين والسولت التلاتة دول they are good conductors of electricity، يعني لما بيكونوا محطوطين they allow electricity to pass through، they allow electric current to pass through، وبكده اللايت بولب بتاعتي بتنور. لكن الوحيدة اللي هنا اللي poor conductor هي الشوجري solution، دي الوحيدة اللي هي البور conductor. يبقى أنا I will cross أو I will choose the sugary solution. أوكي. يبقى احنا وقفنا ان احنا قلنا ان الماتر عنده physical properties واتكلمنا على معظمهم. كنا بنقول ان انا عندي نوع تاني من البروبرتيز وكان الكيميكال properties. طيب قلنا قبل كده ان الميتالز are divided according to الكيميكال activity بتاعتهم. طيب 3 groups، كانوا مين هم ال 3 groups بتاعتي؟ اهم. اول جروب عندي كنا بنسميه ال very active metals، من اسمه very active يعني هو كان reactive جدا، بيعمل activity مع الأكسجين بسرعة جدا. أهو metals that react with oxygen as soon as being exposed to humid air، يعني أول ما يشوفوا الأكسجين حوالينا في الإير على طول they react with it. كنا بندي example زي مين؟ زي الصوديوم والبوتاسيوم. طيب on the other hand ال less active metals اللي هم active بس less شوية، دول كانوا metals بتعمل reaction مع الأكسجين if left in air for days forming a layer of rust. يعني هم كمان بيعملوا reaction مع الأكسجين بس مش بسرعة، لا لازم أسيبهم شوية، لازم أسيبهم some time عشان يعملوا reaction ويعملوا layer of rust. زي مين؟ زي الكوبر وزي الألومنيوم. طيب
تالت جروب عندي في الكيميكال اكتيفيتي كان الاناكتيف ميتال، ومن اسمه inactive يعني ما بيعملش اي اكتيفيتي خالص. طيب زي مين كده؟ زي في الصورة اللي عندي، زي الجولد والسيلفر. These are inactive. خلاص، يبقى دول كانوا الثلاث تقسيمات بتاعتي للكيميكال بروبرتيز. قسمنا الميتال very active, less active و inactive. خلاص اهو. We said that they are metals which find a great difficulty in reacting with oxygen. بيعملوا رياكشن مع الاكسجين بالعافيه، زي الجولد والسيلفر والكروميوم والنيكل. خلاص؟ اوكي. خلاص، ودي كانت حلقه بارت 1. اتكلمنا على ايه؟ عملنا ريفيجن على يونت 1 في اول بارت اللي هو كان الماتر اند اتس كاركترستكس. اتكلمنا على الفيزيكال بروبرتيز والكيميكال بروبرتيز، حلينا بروبلمز وكويستشنز كتيره انكلودنج الفيزيكال والكيميكال بروبرتيز، واتكلمنا على الدنسيتي وافتكرنا الماثيماتيكال ايكويشن بتاعتنا. وما ننساش دايما في البروبلمز بتاعتنا زي ما اتفقنا نكتب الجيفنز ونكتب اليونتس بتاعتي at the end. خلاص، اشوفكم ان شاء الله في بارت 2 بتاع ريفيجن يونت 1.